السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة كروشيه فاطمة سارة. اليوم عندي لكم فيديو جديد غادي نتعلموا فيه كيفية الاشتغال على حامل المناديل. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش ديروا جيم والاشتراك على القناة مع الضغط على الجرس ليصلكم كل جديد. نبداو على بركة الله. غادي نديرو 4 سلسلات، 1 2 3 4. غادي نمشيو نخدمو في اول سلسله، غنخدمو 2 اعمده، 1 2. غنخدمو 3 ديال السلسلات، 1 2 3. نعاودو نخدمو في نفس السلسله، غنخدمو 3 ديال الاعمده، 1 2 3. غنخدمو 3 السلسلات، 1 2 3. غنخدمو 3 الاعمده، نعاودو 3 السلسلات، 3 الاعمده. جوج 3 السلسلات، 2 3. كيكونوا عندنا 4 ديال المجموعات فيهم 3. ها هي المجموعه الاولى، المجموعه الثانيه، المجموعه الثالثه، المجموعه الرابعه. غادي نسدو بمنزلقه في ثالث سلسله عندنا هنا، غنسدو بمنزلقه. بهذا الشكل، وغنمشيو منزلقه حتى كنوصلوا هذا الفراغ. بهذا الشكل هكا كنمشيو المنزلقه الاولى، المنزلقه الثانيه، عاد المنزلقه الثالثه. نديرو 3 سلسلات الارتفاع، 2 3، وكنعتبروهم عمود. غنديرو 2 اعمده، ثلاثة سلسلات، 1 2 3، و3 الأعمدة في نفس الفراغ، 2 3. غنديرو 2 سلسلات وغنمشيو للفراغ الاخر، 3 ديال الأعمدة، 3 السلسلات، 3 الأعمدة. جوج سلسلات، ونمشيو نعمرو هذا الفراغ ونعمرو هذا الفراغ حتى هو. حنا وصلنا الفراغ الاخير، عمرته. هيا عمرت الفراغ الاخير، وغادي ندير 2 سلسلات، 1 2، وغنسد المنزلقه. هنايا غنسد المنزلقه، ونمشيو
منزلقة حتى كنوصلو للفراغ. كنرتفعو بثلاثة السلسلات كعمود، 2 3 ونعمرو هكا كما درنا المرة الأولى، 3 الأعمدة، 3 السلسلات، 3 الأعمدة، هنايا كنخدمو 2 سلسلات، هنا غادي نخدمو 3 ديال الأعمدة، جوج سلسلات، وهنا نعمرو الفراغ ب3 الأعمدة، 3 السلسلات، 3 الأعمدة. هانتوما كما كتشوفوا ساليت الدورة كتجي بهذا الشكل هذا. هنايا وصلنا لهاد البلاصة درنا منزلقة ومشينا من منزلقة حتى وصلنا للفراغ، الفراغ ديالنا باش نخدمو. كما العادة 3 الأعمدة كنعتبروهم عمود ونزيدو 2 أعمدة، 1 2 3 السلسلات، 3 الأعمدة، هنايا غادي تختلف في هاد السطر هذا، غتكون الخدمة مختلفة على السطر اللي كانوا قبل. غنديرو 2 سلسلات، غنمشيو هنايا غنديرو 2 أعمدة في الفراغ، غنديرو 2 أعمدة، العمود الثاني، وهنايا غنديرو عمود فوق كل عمود، نديرو عمود فوق كل عمود، هاو العمود الثالث، العمود الرابع، العمود الرابع، العمود الخامس، العمود السادس، العمود السابع. كتجي بهذا الشكل هكا. كيكونوا عندنا هنا 7 ديال الأعمدة، هنايا في الاول كيكونوا 3، هاد السطر الاخر اللي موراه كيكونوا 7. وغنديرو 2 سلسلات، 3 الأعمدة، ثلاثة السلسلات، 3 الأعمدة، هاي 3 الأعمدة، 3 السلسلات، 3 الأعمدة. غنديرو 2 سلسلات وغنديرو كما درنا المرة الأولى، نديرو 2 أعمدة هنا، العمود الثاني، وهنايا عمود فوق كل عمود فيه 3 الأعمدة، وغنديرو هنايا 2 أعمدة في الفراغ، 2 سلسلات، ونمشيو للفراغ الاخر وحنا غاديين حتى كنكملو الدوره. هانتوما كما كتشوفوا ساليت الدوره كتجي بهذا الشكل هكا. نمشيو للدوره الاخرى، ديروا
أعمدة، 3 سلسلات، 3 الأعمدة. جوج سلسلات، جوج أعمدة هنا في الفراغ، تقريبا بحال السطر اللي قبل، غير كنزيدو فيه حنايا عاود جوج أعمدة هنا في الفراغ وجوج أعمدة هنايا. كنديرو عمود فوق كل عمود، وهنايا جوج أعمدة في الفراغ، هنا كيكونوا جوج أعمدة. شحال كيوليو عندنا؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. كيوليو عندنا هنايا 11 عمود في هذا الصف هذا، كيوليو 11. هنايا عاوتاني جوج سلسلات، 3 الأعمدة، هنا كتكون عندنا 3 الأعمدة، 3 السلسلات، 3 الأعمدة، وغنمشيو بجوج سلسلات هنا، وغنديرو جوج أعمدة في هاد الفراغات وجوج أعمدة في هاد الفراغ، وهنايا عمود فوق كل عمود. هانتوما كما كتشوفوا ساليت الدورة ودرت 3 الأعمدة، 3 السلسلات، 3 الأعمدة باش نبداو السطر الاخر. هذا كاين شويه مخالف على الاخرين. كنديروا 3 الأعمدة، 3 السلسلات، 3 الأعمدة، كنديروا جوج سلسلات هنا، كنمشيو هنا كنديروا جوج أعمدة. ها هي العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث، العمود الرابع، العمود الخامس، العمود السادس، العمود السادس، نمشيو للعمود السابع، كتجي بهذا الشكل هذا. ملي كنديرو هنايا 6 الأعمدة، كنديرو جوج سلسلات، وغادي ننقزو العمود الأول، العمود الثاني، والعمود الثالث، نمشيو للعمود الرابع، نخدمو عمود، نمشي للعمود اللي من وراه، نخدمو عمود، العمود اللي من وراه، هي 3 4 5 6. كيوليو عندنا هنايا 6 ديال الأعمدة، هنايا 6 الأعمدة، هنايا فراغ، وهنايا 6 الأعمدة. غنمشيو نديرو جوج سلسلات، هنايا كيما العادة 3 الأعمدة، 3 السلسلات، 3 الأعمدة، جوج سلسلات،
جوج أعمدة في الفراغ و4 الأعمدة فوق كل عمود، 1 جوج 3 4 ديال الأعمدة باش كيوليو عندنا 6، 1 جوج 3 4 5 6، هي هاديك 6 الأعمدة. جوج سلسلات كنقزو 3 الأعمدة هنايا كنقزوهم، ندير العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث، كنمشيو للعمود الرابع نديرو عمود، كنديرو عمود في العمود الرابع، نمشيو نكملو باقي الأعمدة عمود فوق عمود، وجوج أعمدة في الفراغ. كنمشيو هكا حتى كنكملو الدورة ديالنا كاملة. نتوما كما كتشوفوا كملت الدورة وخدمت 3 الأعمدة، 3 السلسلات، 3 الأعمدة. غنديرو جوج سلسلات، 1 جوج، نمشيو هنايا نعمرو جوج أعمدة، جوج أعمدة، نمشيو عاود لهنايا نعمرو أعمدة، جوج 3 4 الأعمدة، وهاد جوج باش يوليو عندنا 6، غتكون عندنا 6 على اليمين. وغنديرو جوج سلسلات وغنمشيو لهاد الفراغ هذا اللي الوسط، هاد الفراغ اللي الوسط غنديرو فيه 3 الأعمدة، 1 جوج 3، جوج سلسلات، 1 جوج، وغنقزو جوج أعمدة، العمود الأول والعمود الثاني، نمشيو للعمود الثالث نخدمو هاد 4 الأعمدة عمود فوق عمود، وفي هاد الفراغ غنديرو جوج أعمدة. ها هي كيكون عندنا هنا 6 ديال الأعمدة، 6 الأعمدة فراغ، 3 الأعمدة فراغ، 6 الأعمدة. غنديرو جوج سلسلات، نمشيو للفراغ هذا، 3 الأعمدة، 3 السلسلات، 3 الأعمدة، جوج سلسلات. هنايا كما قلنا جوج أعمدة، وهنايا عمود فوق كل عمود، 4 الأعمدة عمود فوق كل عمود، جوج 3 4 جوج سلسلات، غنقزو جوج أعمدة ونمشيو للفراغ، غنديرو فيه 3 ديال الأعمدة في الفراغ، جوج سلسلات، وغنقزو جوج أعمدة ونمشيو للعمود الثالث ونخدمو عليه. نخدمو جوج أعمدة في الفراغ هنا باش يوليو عندنا 6، باش يوليو 6 الأعمدة.
هانتوما كما كتشوفوا كملت الدوره ديالنا. غنجيبوا البابيي ونعبروا عليه. كيبان مازال خاصنا نزيدو. كنجيبوا البابيي هكا كيكون كيبان مازال خاصنا نزيدو. غنزيد واحد الدوره اخرى كما العاده. هانتوما ثلاثه الاعمده، ثلاثه السلسلات، ثلاثه الاعمده، جوج سلسلات. نمشيو هنايا جوج اعمده، غنمشيو هنايا في 4 الأعمدة فوق كل عمود. 1 جوج 3 4. جوج سلسلات، وغنمشيو لهاد الفراغ غادي نعمرو 3 الأعمدة. 1 جوج 3. غنديرو جوج سلسلات، غنمشيو لهاد الفراغ 3 الأعمدة. جوج 3 جوج سلسلات، وغنمشيو للعمود الثالث. العمود الثالث نديرو 4 الأعمدة وهاد جوج أعمدة ديال هنايا باش يكملوا 6. جوج 3 4 5 6. جوج سلسلات، 3 د الأعمدة، كنعاودو نفس الخدمة. 3 د الأعمدة، 3 السلسلات، 3 الأعمدة، جوج سلسلات، وفي الفراغات غادي نديرو جوج أعمدة في الفراغ الأول. وهنايا غنخدمو 4 ديال الأعمدة، نديرو جوج سلسلات ونمشيو لهاد الفراغ هذا غادي نخدمو فيه 3 الأعمدة، جوج سلسلات، وفي هاد الفراغ غنخدمو 3 الأعمدة، وغنديرو جوج سلسلات ونخدمو فوق هاد 4 الأعمدة عمود فوق كل عمود. وهنايا غنديرو جوج أعمدة ونكملو الخدمة ديالنا. ها هي ملي كنكملوها كتجي بهذا الشكل هكا. كنجيبو البابيي ديالنا ونعاودو نعبروه. ها هي كتجي كبيره عليه شويه، هادشي اللي بغينا حنايا، خاصها تكون كبيره شويه عليه. ملي كنساليو هذا كاملو كنسدو الخدمه، كنزيدو سلسله ونقطعو الخيط. صافي حنا حكمنا الخدمه مزيان. كنديرو جوج من هادو، ها الاول ها الثاني حتى هو خدمته. كيكون عندنا جوج. كنمشيو لهاد الثاني هذا ما كنقطعوش الخيط، كنزيدو في الارتفاع ديالو باش يقدر يشد لنا البابيي. ها هي كنمشيو كنديرو منزلقه حتى كنوصلوا للفراغ، منزلقه حتى كنوصلوا للفراغ. في الفراغ كنديرو 3 الأعمدة، تنديرو 3 السلسلات كنعتبروهم عمود، ونزيدو جوج أعمدة. 1 جوج، وغنديرو جوج سلسلات،
وغادي ننقزو الفراغ الاخر، ما غاديش نخدمو في نفس الفراغ كما كنا كنديرو في الاول، غادي نمشيو ننقزو الفراغ الاخر. هاد الفراغ غنديرو فيه 2 اعمده، 1 2 اعمده، وغنمشيو هنايا 4 الاعمده فيهم غنديرو عمود فوق كل عمود، العمود الاول، الثاني، الثالث، الرابع، 2 سلسلات، 1 2، وفي هذا الفراغ نعمرو 3 الاعمده، 2 3، غنديرو 2 سلسلات، نديرو 3 الاعمده عاوتاني في الفراغ، 2 سلسلات، نمشيو للفراغ الاخر، 3 الاعمده، 2 سلسلات، وغنمشيو للعمود الثالث، غنقزو العمود الاول والعمود الثاني نقزو، نمشيو للعمود الثالث، وغادي نديرو 4 الاعمده فوق كل عمود، 2 3 4، وهنايا غنديرو 2 باش نكملو 6، 5 6، 2 سلسلات، 1 2، وغنمشيو هنايا اللي كنا كنخدمو فيها في الاول 3 الاعمده، 3 سلسلات، 3 الاعمده، غادي نخدمو دابا غير 3 الاعمده، 1 2 3، غنديرو 2 سلسلات، 1 2، ونمشيو للفراغ الاخر، ما غاديش نخدمو في نفس الفراغ، نمشيو للفراغ الاخر، غنديرو 2 اعمده، 2 اعمده هنايا، و4 الاعمده هنايا فوق كل عمود باش نكملو 6، 4 5 6، 2 اعمده 2 سلسلات عفوا، وغنخدمو هنايا 3 الاعمده، 2 3، وحنا كنكملو الخدمه كيف ما درنا هنايا، غادي نديروه في هاد الجهات بثلاثه بهم. كما كتشوفوا النسالات الدوره غتلاحظوا بانها كتجمع ليكم من هنايا، تلاحظوا بانها كتجمع، ماشي مشكل، حنا بغيناها باش تجمع حيت غادي كنخدموا الارتفاع ديالها. نكملوا الخدمه ديالنا، سدينا بمنزلقه، غنمشيو بمنزلقه حتى نوصلوا للفراغ، الفراغ اللي كيكون عندنا هنايا، هذا الفراغ اللي كيكون عندنا هنايا كنسبقوه بجوج اعمده باش كناخذوا 4 الاعمده من هنا باش نكملوا المجموعه ديالنا. غنديروا 3 سلسلات كنعتبرهم عمود، ونزيدوا حدا عمود اخر، ها هما جوج، وغنزيدوا 4 من هادو عمود فوق كل عمود، 3 4 5
غنديرو 2 سلسلات، 1 2، وغنمشيو لهاد الفراغ هذا غنديرو 3 الأعمدة، 3 2 سلسلات، 3 الأعمدة، 2 سلسلات، 3 الأعمدة، 2 سلسلات، هنايا 3 الأعمدة، 2 سلسلات، وغنقز 2 أعمدة نمشيو للعمود الثالث، غادي نخدمو فوق 4 الأعمدة، نخدمو 2 أعمدة في الفراغ، جوج سلسلات، غنمشيو للفراغ الاخر 2 أعمدة، حنا غاديين 2 أعمدة، وهنايا غنخدمو 4 الأعمدة فوق كل 4 أعمدة كما درنا في هذا السطر هذا غادي نديرو في هذا السطر. هانتوما كما كتشوفوا صافي ساليت الخدمه، غنقطعوا الخيط، غنديرو سلسله ونقطعوا الخيط، ها هي حنا قطعنا الخيط، غادي نقلبوا الخدمه باش هاد الخياطه هذه ديال الوسط تكون لداخل، غنقلبوها هكا بهذا الشكل. انا صافي غادي نحبس في هذا الارتفاع ما غنزيدش، نحبس هنايا، غنشدو الطرف الثاني اللي كان عندنا، الطرف الثاني اللي كان عندنا غادي نتنيوه، ها هي الخياطه تكون لداخل، غادي نتنيوه هكا، شدوه بهذا الشكل هكا، شحال ما بغيتو نتوما تخليوه في الفتحه، شدوه بهذا الشكل، غتجيبوا هذا تشدوا من هنايا، نتوما غاديين توصلوا لهاد الفتحه هذه، الفتحه اللي درتو حدا هاد الثنيه نتوما. انا غادي نغير اللون، ما غاديش نخدم بنفس اللون، غنغير اللون، غرزة البداية غادي نمشي لهنا، غندير سلسلة، ملي درت السلسلة غادي نعاود نخدم حداها غرزة حشو، غندير سلسلة وغنمشي للفراغ الاخر، غنخدم 5 الأعمدة، 1 2 3 4 5.
غندير سلسلة. هنايا ملي درت سلسلة غادي نمشي غادي ننقز هنايا 3 الأعمدة، 1 2 3. العمود الرابع، العمود الرابع غادي نشدوه مع الفراغ، هاو هاكا. العمود الرابع غنشدو مع الفراغ وغنديرو غرزة حشو. نعاودو نديرو سلسلة. عندنا هنايا فراغ، وهنايا عندنا 3 الأعمدة. هنا عندنا 3 الأعمدة، العمود الأول الثاني الثالث، عاد فراغ. غادي ننقزو هنا العمود الأول الثاني والثالث ونمشيو للعمود الرابع. العمود الرابع غنشدوه مع الفراغ، غنديرو عمود. نعاودوني هنايا غنديرو العمود الثاني، العمود الثالث، العمود الرابع، العمود الخامس. غنديرو السلسلة وغنمشيو هنا عندنا فراغ مع فراغ، غنديرو حشو. سلسلة، عندنا هنايا 3 ديال الأعمدة. هنا عندنا 3 ديال الأعمدة. هنايا غنقزو 3 الأعمدة، نمشيو للعمود الرابع مع الفراغ غنديرو 5 ديال أعمدة، 1 2 3 4 5. غنديرو سلسلة، نمشيو للفراغ. عندنا هنايا عندنا 3 الأعمدة، غادي ننقزو 3 الأعمدة هنايا لتحت، نمشيو للعمود الرابع مع الفراغ، 1 1 2 3 4. نديرو غرزة حشو. سلسلة، نمشيو هنا للفراغ، جمع الفراغ غنديرو 5 أعمدة، 2 3 4 5. سلسلة، نمشي للفراغ، جمع فراغ، غرزة حشو. سلسلة، حتى هنا فراغ جمع فراغ، نديرو 5 ديال الأعمدة، 1 2 3 4 5. سلسلة، غنمشيو عود للفراغ. هنايا غيجينا مع العمود الرابع، الفراغ غيجينا مع العمود الرابع، غنديرو غرزة حشو. سلسلة، نمشيو نشوفو الفراغ جالنا مع العمود الرابع. عندنا هنايا 1 2 3 4 مع الفراغ غنديرو فيه 5 ديال الأعمدة، 2 3 4 5. سلسلة، فراغ جمع فراغ، غنديرو غرزة حشو. سلسلة، حنا كنكملو حتى كنوصلو هاد البلاصة هادي. ملي كنتنيو هنايا، ملي كنتنيو بهاد الشكل كنوصلو هاد الفراغ هذا هنايا، كنحبسو، كنكملو الدورة ونحبسو هنايا. كان هذا هو الدرس ديال اليوم.
هو هاد الحامض المناديل كيجي بهذا الشكل هذا. الا بغيتو تزينوه هنايا ديروا ليه وريضات. كاين سميتو كاين واحد الفيديو على القناه ديالي ديال الاشكال ديال الوريضات، انا غنحط لكم اللين ديالو في تحت الفيديو. اللي عنده اي استفسار او تساؤل يخليه ليا في التعاليق، انا غادي نجاوبه.